قلت لك سمحي لي سيري تديري الليزر ولا ديري عملية تجميل وديري كاع داكشي اللي بغيتي ديري. كتلوحي فيديو، اللي بغى السماحة يطلع للرباط، وكتسالي داكشي كامل، وفاش يبقى لك خطي يبان كحل ولا شي حاجة في وجهك، راه غادي نجي انا وغادي نخلص لك tatouage في اللون تاع لحمك اللي ما غاديش يبقى. بالنسبة ل 5 المليون اللي كتهضري عليها، راه انا ما محسوباش عليا، محسوبة على بابا. تلاقيت معاك في الزنقة وقولي انت واش عمرني دويت معاك؟ شحال من مرة تلاقيت معاك بوحدي. سمحي لي. سمحي لي. donc صافي، بقيت كتلوحي فيديو وكتحشي في الهضره، قص لي امي بعدا وانا من ونجاوب انا غير بفيديو ودوك اللايفات اللي تلاحوا قدام، بعدا قدام، فهمتك. صافي، فاش كنت الله خرجت كما قلتي بيني وبينك غدا قدام الله. ماشي في هذا الغلط تاعك، حتى حنا غلطنا وقلنا لك سمحي لنا. وكنت صيفط لك انا، كنت صيفط لك انا واحد النهار مشيت درت انا tatouage، وهضر معايا داك مول ال tatouage، قال لي الا كان عارف المشكل ديك الساعه، قال لي الا بغيتي هكا ما كاينه معنى، وقلت لي الصراحة ما كاينه معنى، وصيفط لك message في privé وقلت لك سمحي لي سيري تديري الليزر ولا ديري عملية تجميل وديري كاع داكشي اللي بغيتي ديري في وجهك، وجي نجي انا غادي نخلص لك tatouage في اللون تاع لحمك، يجيب مداد في اللون تاع لحمك، غادي نخلصوا لك بشحال ما جا. راه قرايه قداك كيجيبها ب 7000 درهم، وكنت غادي نخلصوا لك انا وصيفطها لك. وانت اشنو درتي؟ في بلاصة ما تهضري معايا ولا تجاوبي في شي حاجة ولا ما تجاوبيش كاع، كان ممكن ما تجاوبيش، نضتي لحتي كتلوحي فيديو، اللي بغى السماحة يطلع للرباط. وهذا الشيء امتى؟ هذا الشيء فاش الله وقع المشكل مورا ما خرجت، وما فكرتش زعما تقولي تندم مع الحال، وديك الساعة كنت ندم مع الحال. ولكن فاش تنشوفك انا اللي غلبيف، فهمتي، انا صبرت في راسي وقلت اجي نقول لها سمحي لي، واجي ندير واحد ال don من عندي، un don DON، اجي نديرو من عندي وغادي نتعاون معاك، وغادي انا فاش تسالي داكشي باغا دير، حيت كنتي كتقولي باغا ديري الليزر وباغا ديري عمليه، المهم شحال من حاجة داكشي باش ديرها. قلت لك انا سيري تتسالي داكشي كامل، وفاش يبقى لك خطي يبان كحل ولا شي حاجة في وجهك، راه غادي نجي انا وغادي نخلص لك tatouage في اللون تاع لحمك اللي ما غاديش يبقى داك الخط. وانتي ما فكرتيش بعقلك، علاش ما جاوب؟ قلت لك انا كان ممكن ما تجاوبيش كاع، كان ممكن تهني راسك ما تجاوبيش، ولكن انت لا، نايضه بفيديو، اللي بغى السماحة يطلع للرباط. فين نطلعوا الرباط؟ حنايا في مراكش، علاش بغيت نطلع انا الرباط؟ لا بغيت السماحة انايا حداك، وقلتها لك وانت ما بغيتيش. شنو شي حاجة اكثر من هذا الشيء؟ ما يمكنش. سمحي لي، راه هي كلمه تتقال، ما تخلصي عليها لا ماديا، تقدر تكون معنويا بالنسبة لك، ولكن ماديا راه انا قلتها لك ماديا ومعنويا. انت بغيتيها بشي طريقه اخرى اللي انا ما عرفتهاش، اللي كان ممكن توضحها ليا. كون باغا انت شي حاجة اخرى غادي نديرها معاك. وبالنسبة ل 5 المليون اللي كتهضري عليها، راه انا ما محسوباش عليا. الا هادشي انت كنت الا انت هادشي عارفه وكتقولي بلي راه انا خصني نعشيها لك، المهم راه انا راه ما محسوباش عليا، محسوبة على بابا، محسوبة على بابا، حتى هو كان ديك الساعة انا كنت mineure، ما محسوباش عليا انا، محسوبة عليه هو. باش تقولي ما عطاتنيش فلوس، انا ما عندي ما نعطيك، ما خدامه، ما تنقرا، ما تندير حتى شي حاجة اللي تنربح فيها الفلوس باش تقول لي ما عطاتنيش فلوسي. داكشي محسوب على بابا. واخا ماشي، سمحي لي وصافي. صافي، انا قلت لكم شنو كاين، صافي، ولكم واسع النظر. ولا بطلب سماحة راه غطلبها من سلمى ماشي من شي واحد. صافي، اللي بغى يقول شي حاجة انا ما عنديش مشكل. إيه فهمتي، راه ذنوب ديك السيدة اللي كتعايروا فيها اجي يخرجوا فيكم. باش ديك السيدة الخير اللي دارتو في حياتها محال اجي توصلوا فيه حتى قد هكا. وهي براسها كانت تقول لي حشومه، وقنعتني حتى هي. وهي فاش كنت صيفط لها قلت لها ماما راه بغيت نمشي، بغيت نخلصوا la tatouage وهذا، قالت لي واخا ما كاينش مشكل، عجبها الحال. وانتي هادشي كامل وكانت تديرو، انت عرفتي ماما كي دايرة، جات باش تمشي ماما مرة ما جوج ما ثلاثة ما اربعه، شفتي دارنا كي دايرين كاملهم. قبل كاع بلا هادشي كنتي مشيتي تشري التنازل بالفلوس وقالوا لكم هاكل الفلوس، وانتم بغيتو التنازل والالتزام تاع اي حاجة خسرتي على وجهك تخلص عليك ماما تنهار يبرا لك وجهك، وهادشي ما يمكنش. داكشي باش التجأنا كملنا القضية على بلا تنازل. صافي، انت بغيتي حاجة اخرى قولي لي اشنو بغيتي باش نسني معاك الالتزام تاع عدم التعرض. عدم التعرض انا ما كنتلقاش لك في الزنقه، وشحال من مرة تلاقيت معاك في الزنقة وقولي انت واش عمرني دويت معاك؟ شحال من مرة تلاقيت معاك بوحدي، تلاقيت معاك انا وشي حد، تلاقيت معاك بوحدك وانا بوحدي، وما عمرني ما دويت معاك، وتنشوفك هكا وتندور وجهي، وانت كتشوفيني وما عمرني ما دويت معاك. راه كيف ما كتقولي انت انا تلاقى معايا في الزنقة بقات لي حركة هكا تضحك عليا، ما عمرني ما دويت معاك. وهاد البنت هي كانت معايا واحد النهار وكنا تلاقينا معاك في الاحباس، كنا في البال، لقيتك تما وكانت معايا فلوس وما دويتش. وجا وجهي في وجهك وما دويتش ما معاك. درت حتى شي réaction زعما. ما ضحكات درت ولا شي حاجه، ما ضحكت عليك، ما سبيتك، ما درت لك شي حركة بيديا، ولكن انت كتبقى كتخرجي كل ساعة راه حشومه. صافي، داز هذا الشيء، طفي الهضرة وصافي، نساي الموضوع. وتبقى انت كل ساعة دارت ليا، فعلت ليا، كل ساعة تخرج للدي. مالك اختي؟ صافي، اللي وقع راه وقع. اشنو دابا؟ اشنو بغيتي مني انا نديرو لك انايا؟ قولي ليا ولا قولي للناس راه هو غادي يوصلني. شي حاجة اخرى ما فوق طاقتي، ما يمكنش. وصافي، هادشي اللي عندي راه قلتو. شكرا. ما كانت مشات عندها البنت وقالت لها سمحي لي. قالت سمحي لي. donc صافي، هذا الموضوع خصو يتسد باش بقاو شكون صافي بقيتي طرماو مثلا شي شي حاجة فيديو ماشي كتحشي في الهضرة قبل كاع ما بالكاش عندك بالسلامه. اش كاين؟ اش باش توصلي امي بعدا وانا ما ونجاوبك انا غير بفيديو ما فيه حتى شي حاجة اللي انت ردتي بحال هكا، كبرتي الموضوع بزاف. ودوك اللايفات اللي تلاحوا قدام بعدا قدام، الا جيتو تقارنوا زعما صوتي مع ديك الساعة راه قدام، ديك الساعة فاش كنت يلاه خرجت. بنادم مسالي راسي بقى commente، والله ما عندي السوق، ديروا غير شي commentaire جديد. المهم هادشي ولفناه، صافي. هادشي اللي بغيت نقول. اللي بيقول شي حاجة يقول، انا ما كاينش مشكل، قولوا اللي عجبكم. اللي بيسب يسب، تعرفني en personne راه كيعرفني انا ما عندي كاع حاجة نتسوق لها، هي هادشي تاعكم صافي. اما قلتي بيني وبينك غدا قدام الله صافي. bye bye، bisous يا اخوان. المهم انا بغيت نوضح واحد اللعيبة اللي هو فاش الا دار شي واحد شي حاجة خايبة بزاف، نتوما كتجيو كتسمعوها كتشوكاو وكتقولوا علاش اشنو اللي خلاه يجي هكا. donc راه كيف داك القد باش تشوكيتو نتوما، هو بدا اكثر من ال double تاع داك القد باش اللي خلاته هو يجري ديك الحاجة. اولا ديك الساعة ماشي انا ديك الساعة باقي صغير، كنت عندي 16 سنه، دابا عندي 18، كان عندي 16 وكنت متبع عند شي 70,000 طبيب من صغري. وهاد القضية اللي خرجوا كيعايروا بها تاع انا مربيني كانت في راس كلشي ديك الساعه، وهي براسها كانت تعايرني بها ديك الساعة وتقول لي شنو كان حيت تنكمي واش. المهم شحال من حاجة بحال هكا اللي هي اصلا ما قالتش هادشي، فهمتي؟ هي بغات تبان غير ضحية وصافي، وحنا بنا نبانو خايبين 100%. صافي هادشي اللي كاين. وانا شحال من مرة مشيت عندها وكنقول لها فهمتي ديك اللعبة تاع قولي سمحي لي راه باغا ندير معاك حتى شي حاجه. لا السيدة اصلا بعدا تقول لك عينها تخنزرات، ما كتخنزرش هي، عينها دايرين بحال هكا بلا ما تخنزر، ماشي تجي تقول لكم لا انا خنزرات فيا، خنزرت فيها وجات ضربتني وتخربق. هو وقع غلط وقلنا وديك الساعة تسامحنا في لايفات، وكنت نطلق لايفات كاع ما كندوي على هادشي اصلا غير باش تعرفوا اللي كان كيتفرج فيا. فدابا نجي نقول لك سمحي لي الا كانت تجي تبرد لك داكشي اللي في قلبك، سمحي لي وصافي، سيري جري اللي عجبك ديك الساعة مورا سمحي لي. شوفي ما عادش فهمتي، ما عادش نقول شي حاجة ما كايناش ولا شي تخربيقه اجي نزيدو من عندي. ودوك اللي تيبقاو يهضروا adopté ما سولنا شي واحد. لا لا اللي تيسبوا. هذيك l'influenceuse اللي نايضه تقول، ديك l'influenceuse اللي نايضه البارح تلقى live تقول شوفي يا adopté. ماشي مالك، ماشي مالك، يعجبك. وين جا فينا هما تعرفني وانا وخارجه من دارهم. جالسة.